السادة. تعال هون ولاد. منيح هون سيدي. تعال هون. نعم سيدي. لك كم مرة صرت منبه عليك مشان المراهنات؟ سيدي هن اللي عم يراهنوني. إيه بدي افهم، هون كازينو ولا دائرة؟ دائرة سيدي. ها، وعرفان انه دائرة. نعم، وحضرتكم المدير. لك اخر مرة ما انزلتك بالتسريح، ليش رجعت عدتها؟ سيدي اوقات بيبقى ما عنا شغل، بنقعد نتسلى بالمراهنات بدل ما نتسلى بالناس. وبتلهي لي الموظفين وبتشلحوا مصاريهم. كلهم معاشاتهم احسن من معاشي، شو بصير اذا طالعنا لنا قرشين برانيات؟ بدك تطالع لك قرشين برانيات، بتروح بتدور على عمل اضافي بعد الظهر. سيدي دورت ما لقيت اربح من هالشغلة. المهم هذا اخر انذار، قسما بالله اذا رجعت عدتها ما في قدامك الا التسريح. فهمت؟ شكرا. طلع لبرا. شكرا. واقف لشوف. نعم. لك بتقدر تقول لي كيف بتربح على طول؟ سيدي أنا بدرس المراهنة دراسة كافية مثل ما حضرتكم بتدرسوا المعاملات اللي ما بيكون عندكم رزق. ما فهمت. لحتى فهمك بتريد راهنك على شي شغلة؟ راهن لشو؟ سيدي بتراهن إنه كيلوتك أزرق؟ خلاص قليل الأدب. ما دخل سيدي، هي مراهنة. شي حلو، وصلت الشغلة لدقني. مو لدقنكم سيدي، للكيلوت. اطلع برا. ثم أنا كيلوتي أبيض مو أزرق. سيدي بتراهن إنه أزرق، مني 100 ليرة ومنك 5 ليرات. قل له أبيض بيقول لي أزرق. سيدي راهني. لحظة. قبلت الرهن. عال، هي 100 ليرة سيدي، حطوا 5. وهي 5. اشلحوا لنشوف سيدي. بدي خسرك وخليك تبطل هالشغلة. شو لقيت؟ أبيض. وين 100 ليرة؟ هات 100 ليرة. راهني كمان. حاجة كفاها الله اليوم. لك بدي افهم شو الله جابرك لتخسر ال 100 ليرة؟ بالعكس سيدي، أنا بهالشغلة ربحان 900 هلا. شلون؟ سيدي أنا مراهن 10 موظفين على ب100 100 إنه بقدر شلحك بنطلونك المرأة.